السلام عليكم. عندنا اليوم الهونداي كليك هذه السيارة تخدم ناقص، وبعد ما كشفنا بالكمبيوتر أعطانا مسفاير في سلندر رقم 2 اللي هي مشكلة احتراق في سلندر رقم 2. طبعا فكينا على الشمعة، أول حاجة لقيناها كويسة ما شاء الله ممتازة مغيرة جديد. ف نحن طبعا ما عطاناش لا انجكتور ولا كويل ولا حاجة، يعني ما عطاناش لا رشاش ولا مشكلة بومبينا. فنحن شاكين توا في التستاتا، فنبو نديروا اختبار ضغط الساعة، نبو نشوفوا ضغط البساتين باستخدام ساعة الضغط. شوفوا مع بعضنا ونرجعوا. هاي توكل على الله. تو البسوني هذا عطانا 126 PSI. نشوفوا البستوني رقم 1. هاي توكل على الله. طبعا فرق كبير، عندنا قريب 200 PSI، معناها عنده مشكلة في ضغط البستوني رقم 2. احتمال الراجح تستاتا. توا باش نحدوا اذا كانت مشكلة في الفالفولا ولا في الفاشي، حنحطوا نقطتين زيت هنا ونعاودوا الاختبار بالساعة. توا نحطوا الزيت ونشوفوا هل يرقى ضغط البستوني او لا. اذا كان رقاه معناها مشكلة فاشي، اذا كان مزاج كيف ما هو معناها مشكلة فالفولا. هاي توكل على الله. 175 يعني تو تبع الحرارة ما؟ يعني تو هكي ايوه الضغط البستوني رقم 1 وصل لل 200، والبستوني رقم 2 175 او اقل مع الزيت. رقام طبعا مع الزيت. كان المفروض انه يرقى الى ال 200 نفس بستوني رقم 1، لكن هكي اتضح من الاختبار ان التستاتا فيها تنفيس.